حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم
الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. कंप्यूटर साइंस में ग्रेजुएट है बंदा। وإذا
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. खामोशी इख्तियार